مرحبا بكل متتبعي ومتتبعات قناة الموظف والمعلومة. حصة اليوم ستتعلق بالاستيداع. في النقطة الأولى سنرى المرجع القانوني الذي يؤطر الاستيداع. فالاستيداع هو مؤطر بالفصول من 54 إلى 63 من الظهير الشريف رقم 158/008 بتاريخ 4 شعبان 1377 24 فبراير 1958. يحتوي على القانون الأساسي العام للوظيفة العمومية كما تم تغييره وتتميمه. هناك أيضا المرسوم رقم 259/200 الصادر في 26 شعبان 1378 5 ماي 1959. يطبق بموجبه بخصوص اللجان الإدارية المتساوية الأعضاء الفصل 11 من الظهير الشريف الصادر بمثابة نظام عام الوظيفة العمومية. ثم المرسوم الملكي رقم 62/68 بتاريخ 19 صفر 1388 17 ماي 1968 بتحديد المقتضيات المطبقة على الموظفين المتمرنين بالإدارات العمومية. هناك أيضا منشور الوزير الأول رقم 33/95 بتاريخ 17 غشت 1995 في شأن الوضعية المعاشية للموظفين الملحقين أو الموجودين في وضعية الاستيداع. أيضا هناك المنشور رقم 056 الوظيفة العمومية بتاريخ 15 جمادى الثانية 1426 22 يوليو 2005 حول تدبير وضعيتي الإلحاق والاستيداع. أيضا منشور رقم 94/21 الوظيفة العمومية ووعي الصادر في 30 نوفمبر 1994 حول الإحالة على الاستيداع. ثم هناك قرار لوزير الاقتصاد والمالية رقم 3155/14 صادر في 5 ذي الحجة 1435 30 سبتمبر 2014 بتحديد قائمة الوثائق والمستندات المثبتة لمقترحات الالتزامات وأداء نفقات الدولة. كذلك رسالة الوزير المنتدب لدى الوزير الأول المكلف بالشؤون الإدارية رقم 5516/95 وعين بتاريخ 19 يونيو 1995 إلى السيد الوزير الأشغال العمومية. ثم رسالة وزير الوظيفة العمومية والإصلاح الإداري رقم 616/98 بتاريخ 23 أبريل 1998 إلى السيد وزير التعليم العالي وتكوين الأطر والبحث العلمي حول الاستيداع الإداري. ثم منشور الوزير الأول رقم 607 بتاريخ 2 ربيع الأول 1428 22 مارس 2007 حول تبسيط المصادر الإدارية المتعلقة بتدبير الموارد البشرية. سنصل الآن إلى محاولة تعريف الاستيداع. الاستيداع أو التوقيف المؤقت عن العمل بناء على طلب، ويترجم وضعية الموظف الذي يكون خارجا عن سلكه الأصلي ويبقى تابعا له دون أن يتقاضى أي مرتب عدا في الأحوال المنصوص عليها بصراحة قانونا، أي حالة المرأة حينما تكون هي المكلفة بأبنائها مع انقطاع حقوقه في الترقية والتقاعد. فالاستيداع إذن هي وضعية إدارية قانونية لأنه لا يتعلق بعقوبة أو بمغادرة العمل، وإنما وضعية إدارية قانونية يوضع فيها الموظف بطلب منه
لأسباب محددة قانونا سنقف عندها لاحقا، لا يفقد خلالها صفة الموظف، كما أنه لا يحذف من لائحة الموظفين، إلا أنه لا يستفيد من مجموعة من الحقوق التي يتمتع بها الموظف، فهو لا يتلقى أجرة، لا تتم ترقيته، لا تحتسب سنوات استيداع في التقاعد، تتوقف التعويضات العائلية باستثناء حالة إذا كانت المرأة الموظفة ترأس عائلة، فإنها تبقى متمتعة بهذه التعويضات العائلية. بالنسبة لحالات الاستيداع فهي متعددة، حيث يحال الموظف بطلب منه على الاستيداع في الحالات التالية: أولا، إصابة زوجه أو أحد أولاده بحادثة خطيرة أو مرض خطير. ثانيا، التطوع للخدمة في القوات المسلحة الملكية. ثالثا، القيام بدراسات أو بحوث تكتسي طابع المصلحة العامة بصورة لا جدال فيها. رابعا، وجود دواعي شخصية، ويجب أن تكون هذه الدواعي محددة بشكل دقيق كما سنرى لاحقا. الحالة الخامسة وهي أن للمرأة الموظفة الحق في أن توقف مؤقتا بطلب منها لتربية ولد يقل سنه عن 5 سنوات، أو يكون مصاب بعاهة تتطلب معالجات مستمرة. الحالة السادسة وهي الحالة التي يجوز من خلالها توقيف المرأة الموظفة بصفة مؤقتة وبطلب منها أيضا لتتبع زوجها إن اضطر بسبب مهنته إلى جعل إقامته الاعتيادية بعيدة عن المكان الذي تعمل فيه زوجته. كما يمكن توقيف الزوج الموظف بصفة مؤقتة وبطلب منه أيضا للالتحاق بالمكان الذي يوجد به مقر عمل زوجته. إذن هذه هي الحالات التي يستفيد منها الموظف من الاستيداع. نشكركم على تتبع هذا الجزء الأول من موضوع الاستيداع، وفي الحلقة المقبلة سنقف عند مدة الاستيداع، هذه المدة التي تختلف حسب الحالة التي أدت إلى وضعية الاستيداع، كما سنقف عند المسطرة المتبعة للاستفادة من الاستيداع، الوثائق الضرورية لذلك، أيضا تجديد رخصة الاستيداع، الآثار المترتبة عنه، وانتهاء رخصة الاستيداع. نتمنى أن تقوموا بمشاركة الموضوع مع جميع الأصدقاء وتساهموا في نشر المعلومة والتعريف بالقناة، وشكرا على انتباهكم.